المديرة ما جاية، بعدها ما جاية. ليش شوكت جاي؟ الساعة بعد شوي. 9، شوكت تجي؟ بعد شوي تجي، عندها دوره بالصحه، انا المعاونه. معاونة؟ وين الاجازة مالتكم؟ والله هي عندها غير تجي، ما بد بالديلاب. اجازة شو تسوي بالدولاب؟ غير لا. تعلقون على الحائط؟ بعدين هي تعلقها، احنا مو روضة حتى عندنا إجازة. شنو انتم، حضانة؟ يلا تعال خلينا نشوف الحضانة مالتك. انا عندي امر. اعطيني الامر. هاي. ما خلي اشوفه حتى يلا خليك اعطيني تفوت. الامر، وين اعطيني الامر محمد؟ يلا. اعطيني الامر. بعيني بعيني صار. انت تابع لي الاحتياجات بس الخاصه. شوفي الموافقة مالتنا. اختي، انا هسه انطيك الامر مالي. بس انت ليش تصور؟ بس ما يصور، معليش، بس اطب جوا القى المخالفات مالتكم، هسه اسد الروضة مالتكم. ايوه عادي. هسه. اي ما عندي مشكله. إيه. بس اعطيني الامر حتى بعيني بعيني، جيبوا لها الامر يلا. تشكيل لجنة من قبل مكتب المدير العام. نعم. انا إحنا رئيس مو على اللجنة. التربية، احنا على الاحتياجات اختي الخاصه. هسه غير اتاكد من نعم. يقول وين الاجازة مالتك؟ موجودة عندي جيبي لي الإجازة. يلا. جيبي الإجازة. انا ما ادخل جوا، جيبي لي الاجازة هسه مالتك. تجي المديرة وتطبون، انا ما اخليكم تطبون جوا ولا تجي المديرة، يلا. عندنا امر. واذا امر، حتى لو امر. نريد نشوف الاطفال. إذا إيه، الأطفال ما يخالف، ما نشوفها حضانة يخالف. لو شو اسمه إحنا روضه. حضانة. إيه، يجي يشوف، جيبي لي خليه يشوف. نموذج من ما الاطفال. يصير تطب جوا، ما ما يصير. انطب ما انطب ما انطب، جيبي تيجي لي الاطفال. الاداره، يلا. جيبي لي ما الأطفال. ما اجيب لك اطفال، تجي المديرة، اكو مديره هي اللي تقرر. الاطفال كلهم كبار، مو چارەسەری ئەم جۆرە حاڵەتانە چین؟ ئەمە ئەبێ بە هێمنانە لەگەڵیان ئیشکەین، نامانوێ بکەوینە گفتوگۆی خراپ لەگەڵیان. ئەمە حاڵی مامۆستاکە بێ، ئەبێ لە ژوورەوە چی بێت؟ دەبێت چی بگوزارێت؟ خبري من وزارة التربيه. إيه، ما احنا ما يخالف. جايين بلاش. إيه، ما يخالف. أي. تجي المديرة، اكو ادارة. ما جايين بلاش. تجون يم الاداره. مخاورين من استاذ، ما الزرقاء. يصير تطب جوا، ما اسمح لك. دیارە جێگری مدیری ئەم ڕەوزەیە ما يخالف، شوك وين المدير؟ ڕێگری لە اذا انت ملتزمة بالقوانين أنا ما مو عندنا تخويل وما ما تقبلين ما ندخل. تجي استاذ الإدارة، استاذ يلا، ما تفضل. يصير. استاذ القانون يخلي، لا استاذ سلمان، أستاذ احنا سلمان. عندنا تخويل سيد. إيه، ما يخالف، تجي الإدارة. حضر الإدارة يا ابني. لا عاد شلون الادارة ما موجودة والاطفال موجودين؟ استاذ سلمان. هسه تجي. تفضل. هسه بيتها هنا، يم التموينيه، بيتها يم التموينيه تجي. حضرتك شنو؟ انا مو مربيهم، معاونة مدير. وين امرك؟ وين الامر مالتك؟ جيبي لي امرك. هي عندها. جيبي لي لا لا أمرك. جيبي انت. عندها، مو يمي. جيبي لي مو امرك. يمي. عيني، جيبي لي امرك، عندها بالبيت؟ اي. شو تسوي لا بأمرك مو بالبيت؟ بالبيت، هنا كلنا موجودة. روحي جيبي لي امرك. ما اقدر اجيب، انا ما اقدر اشوف كل لا عاد شيء. شلون معاونة؟ ما عنده. شلون معاونة؟ ما يصير. دیارە داوای بەڵگە نامەی لێ کرد. جيبي، منو ما تحكي؟ يصير استاذ، ما يصير. جيبي لي امرك حتى ما اطب. لا، ما يلا. اطب ما اطب. ولا. داوای بەڵگە نامەی لێ کرد کە بێتە ژوورەوە، نەیهێشت بێتە ژوورەوە.